تخيل تلقى كنز في البحر ثمنه يوصل لملايين، ولكن مصدره حوت في أعماق المحيط. كاين سر غريب وقيمته خيالية، العنبر. ماشي حجر وماشي ذهب، ولكن مادة نادرة كتخرج من داخل الحيتان، خصوصا حوت العنبر، واحد من أكبر الكائنات في العالم. ولكن كيفاش كيتكون هذا الكنز؟ الحوت كيتغدى على كائنات بحرية بحال الحبار، وأحيانا كتكون عند الحبار أجزاء صلبة وخطرة. باش يحمي راسو، جسم الحوت كيبدا يفرز مادة شمعية كتغلف هاد الأجزاء، ومع الوقت كتجمع وكتحول لكتلة صلبة، العنبر. ولكن المفاجأة، هاد العنبر ما كيبقاش داخل الحوت دائما، إما كيخرج مع الفضلات أو كيطلقوا الحوت في البحر، وملي كيبقى يطفو في الماء لسنوات كيبدل اللون ديالو والرائحة ديالو، وكيولي مادة ثمينة جدا. علاش؟ حيت كيستعمل في صناعة أغلى العطور في العالم. الرائحة ديالو كتثبت العطر وكتخليه يدوم مدة طويلة، يعني من مادة داخل حوت كتولي كنز عالمي، ولكن العثور عليه نادر جدا. وفي الآخر العنبر كنز يخرج من أعماق البحر وقيمته كتفوق الخيال.